السلام عليكم خياتي. اليوم جبت لكم السيرو تاع اللفت للكبار وللصغار يا خياتي. على بالي كامل وليداتنا راهم مرات في هذا الشتاء بالسعلة. هاد الوصفة سحرية خياتي. تستعملوها، شوفوا غير ملعقة واحدة صغيرة مع الصباح. ما تأمنوش النتيجة، شوفوا تعطيكم واحد النتيجة أفضل من السيرو اللي نشروه من الصيدلية. كيما تعرفوا قلت لكم رانا في الشتاء والبرد، هذا ما يليق. انا بنتي جانا مسكينه راهي تعاني من السعله، سورتو مع الصباح كي تحكمها ما تروحش كامل عليها. بصح ما كاش دواء كامل نفعها مخلف هذا السيرو. شوفوا خياتي، هذا السيرو ما يخطينيش غير نخدمه، تشرب منه تبرى، غير تعاود تمرض تلقاوني نعاود نخدمه. قلت هاد الخطره ولا غير نحط الوصفه لخياتي هكذا تانيك نذكرهم بيها ويخدموها هما تانيك لوليداتهم. شوفوا حباباتي، هنا لازم تجيبوا هذا اللفت اللي فيه الأحمر، ماشي هذاك اللفت الطويل الأبيض، فهمتوا؟ هذا اللي يجي مدور خياتي. هنا شوفوا الزوج تاعي جاب لي هاد الحبة الكبيرة. راني نحفر فيها كيما هكذايا غير بالموس، البنات قلعوا لها هذاك اللب الدخلاني الأبيض. شوفوا خياتي، هاد الوصفة سحرية قلت لكم. انا بنتي تشرب منها غير مغرف صاي، ما نعاودش نعطيها تبرة. حتى الكبار خياتي اللي عنده سعلة هذيك اللي ما تحبش تاع الليل تاع الصباح، شوفوا استعملوها ولا غير ما شاء الله يا حباباتي. قلت لكم روعة روعة روعة. اللي مداري تجربها تخلي لي تعليق. نحفروها كيما هكذا حتى للتحت. البنات سيو ما تكسروش الحبات تاعكم، وخلوا لها شويه، ما تحفروهاش بزاف حتى تنحوا لها كامل هذاك الابيض، ومن بعد ما تلقاوش العسل وين يحبط العسل تاعها، فهمتوا؟ كيما هكذايا. دوكا هنايا بعد ما فرغتها هكذا كيما راكو تشوفوا، كيما قلت لكم ما تحفروهاش بزاف، تقلعوا لها كامل هذاك الدخلاني، تخلوا غير هذاك القشور، لا لا، خلوا لها شويه لداخل. نجيبوا هنايا واحد المغرف كبيره تاع السكر. هنا اللي ما عندهاش العسل البنات دير زوج مغارف تاع السكر، السكر ناعم البنات، فهمتوا؟ ونديروا هكذا مغرف صغيره تاع القارص كيما راكو تشوفوا فيا. انا القارص تاعي كنت عصراته من قبل، نديرو مغرف كبيره. القارص تاعكم تكونوا صفيتوه من قبل، ونديرو مغرف هكذا صغيره نتاع العسل الحر. قلت لكم خياتي اللي ما عندهاش العسل الحر تقدر تجرب هاد الوصفه النورمال وناجحه خياتي. مداري نديرها بلا العسل الحر ونفس النتيجه هكذايا. برك وشنو قلت لكم، دير زوج مغارف كبار تاع السكر الناعم هكا باش يطلق لها بزاف السيرو، فهمتوا؟ نخلطوا هكذايا غير شويه، ومن بعد واش نديرو، نغطيو ضروري تغطيو الحبه تاع اللفت تاعكم هكذا كيما انا خدمت لها هذاك الاخر تاعها، عاود رديته وغلفوها هكذايا بالسيلوفان خياتي. شوفوا قلت لكم سهله قد ما سهله، قد ما النتيجه رائعه يا خياتي. شوفوا ما شاء الله، تمدي لوليدك ولا لبنتك غير مغرف هكذا مع الصباح، خلاص هذيك السعله ما تزيدش كامل الدور بها. قلت لكم هذا السر السحري. انا بالنسبه لي غير نخدمه ونمدو لبنتي نتهنى من هذيك السعله. مسكينه كي تولي تسعل قلبي واللي يوجع مسكينه عليها. واحد السعلة هذيك الناشفة ولا غير يغيضوا دراري. شوفوا كيما هكذايا بيتها ليلة كامل في الفريجيدار كيما أنا خدمتها هكذا في الليل معاكم، والصباح جبتها كيما راكو تشوفوا ومديت مغرف لبنتي ولا غير ما شاء الله مغرف غير هكا صغيرة. قلت لكم تقدروا حتى نتوما الكبار تشربوها ماشي غير الصغار. لأول مرة تشوف قناتي نقول لك أختي ما تنسيش ديري لي أبوني هكا وتفعلي الجرس باش يلحقكم كامل الجديد. كيما راكو تشوفوا دوكا هنايا جيبوا نتوما بلارة تاع الزجاج ولا حاجة تنغلق. أنا ما عنديش، درت فيها هاد الفيغين كيما راكو تشوفوا، ونغطيها غير بالسيلوفان ولا غير ما شاء الله تقدروا تحتفظوا بها سمانة وهي في الفريجيدار، ما يصرى لها والو، ما تخسر ما والو. قلت لكم حوالي سمانة.
شوفوا كيما هكا السيرو طبيعي خدمته غير في الدار خير من هذاك السيرو تاع الطبيب، ولا غير ما شاء الله ما كاش الحاجة اللي كيما نخدموها في الدار تاع جدودنا، ونغلفوه هكا بالسيلوفان قلت لكم ونخبيه في الفريجيدار ونعطي لها مغرف مع الصباح. ما شاء الله خياتي اللي مازال متواصلة معايا في الفيديو نقول لك ما تنسيش ديري لي هذاك الجيم تاعك باش يطلع لي الفيديو ويستفادوا الأخوات معانا. شوفوا هنايا اللفت تقدروا تانيك طيبوا بها ما ترموهاش ماشي مليحة الخسارة، تقدروا هكا ولا تعاودوا تخدموا بها سيروا واحد اخر مازالها جديدة، شتوها مازالها جديدة كيما راكم تشوفوا. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في وقتكم، الى الملتقى.